مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا كتير منيح حتى عم تشوفوا الفيديو اليوم. الفيديو اليوم رح يكون عن رح نلعب لعبة Scary Teacher. قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا like، share، comment، subscribe، ويلا نبلش. اول شي انا اسمي لين وانا اختها لشهد. so يلا نبلش. okay، عم نستناها هون حتى تتحمى. okay يلا. okay هون هي Oh, what a نعسانة. pleasant day it is. okay so انا ماني مختمة لهاللعبة بس بعرف العبها يعني. okay حنروح لهون على ايدينا، حنفتح هدول. okay اخذنا هاي، هلا بدنا نروح نحطها على ال table، بس استنى ما تشوفنا. okay هلا بنشيلها بنحطها هيك. هلا بنروح فورا لبرا. okay هلا بنشوف هي رح Today is the طلقت day ايدها، I make the front بس cover of كتير the محتاجين paper. لدعم. I mean, who else لا could it تنسوا توصلوا هذا be? الفيديو ل1000 like. Ah, my اشتركوا hand! بالقناة. My hand! ليك شلون أرضت إصبعتها يا Oh, it حرام. hurts so bad! okay ربحنا أول منجزة. بنعمل next. okay طلع لي إعلان. okay I'm definitely the best chef in the هلا بدنا world. نحط لها ملح بقلب ال corn flakes تبعها. بيتها كتير كبير يا جماعة. بدنا نشتري هاد لنفتح الباب. okay فتحنا، بنروح نفوت. يا جماعة بدي اقولكم شغلة، يلي بيعرف هاي شو هاي اللي بتطالع صوت، لأن هلا عم اقشركم عليها، هاي يكتب لي بالتعليقات لأنه أنا ما بعرف شو هي. okay بدنا نروح على المطبخ. وين المطبخ؟ فوق ولا نشوف إذا فوق؟ هون؟ لا مش هون. أوه لأنه نجمة. هذا الحمام لسه وين المطبخ؟ okay no ما في شي. اللي بيعرف وين المطبخ اكتب لي بالتعليقات. هون ما في شي. هي وين هلا يعني؟ تحت. ليكو ليكو يا my God، بس ما تطلع تشوف. وين هي نازلة تحت؟ لازم نطلع بسرعة، لازم نطلع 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 نطلع. شفتها، لازم نطلع نطلع بسرعة بسرعة قبل ما في. Stay out of my house, okay you little brat! منيح ما لا. okay ليك شو لقينا. منيح ما لقطتنا، كنا فردنا الهاي. okay ممكن نجمع وهاي خلينا ناخذها. okay شربنا شي ما بعرف شو هو. هلا بدنا نروح، ما بعرف. oh my God ليك هو. oh my God خلونا نطلع هلا لهون على هاي. okay طلعت لفوق. ليكوا يا جماعة شفتوها؟ ليكوا هيك. نستناها حتى تروح تأقدر امشي بالبيت. ليكوا يا جماعة. okay هلا بنروح نشوف هون اذا هون okay ليك شو عم تحط على وجهها. okay هذا المطبخ فوقه. okay حطينا لها ملح. هلا بدنا نروح فورا لبرا لانه حطينا. وين الباب صار؟ هلا هي راح تاكل. Yummy, yummy, yummy. هاي ربحنا التاني من زيجي. okay ليك شلون اختنقت يا حرام. so في منكم كتير طلبوا بالتعليقات ان نلعب هاي اللعبة وهلا لعبناها. اكتبوا لنا okay طلع لي اعلان بس ليخلص برجع لكم. okay خلص. This will always be my favorite show. okay guys، وهيك بيكون خلص الفيديو. لا تنسوا like، share، comment، subscribe، و bye. لا تنسوا توصلوا هذا الفيديو ل 3000 like، و bye. برجع لكم فيديو جديد ولعبة جديدة.